السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد الدرس اللي هو جديد. اون فا فوار ان نوفو كور. غنبداو من هذه الوضعيه تاع الانطلاق اللي عندنا هنا واحد البلاك الكترونيك. كما كنلاحظوا كتكون من مجموعه تاع المركبات الالكترونيه. في الدرس ديالنا غادي نهتموا فقط بهذا النوع ديال المركبات الالكترونيه اللي ديجا شفناها في الاولى اعدادي، اللي كتسمى المقاومه الكهربائيه او الموصل الاومي. العنوان ديال الدرس ديالنا هو المقاومة الكهربائية، وغادي نكتشفوا معا واحد القانون اللي سميتو قانون أوم، لا لوا d'Ohm. Pour la situation de départ, quelques appareils électroniques sont constitués par des conducteurs ohmiques. Conducteur ohmique هو الموصل الأومي. qu'on les appelle aussi résistors. Donc, quelle est la relation entre l'intensité de courant et la tension entre les bornes de la résistance électrique؟ هذا السؤال اللي غادي نجاوبوا عليه في الدرس ديالنا، يعني ما العلاقة التي تربط شدة التيار الكهربائي والتوتر المار بين مربطي موصل أو مقاومة كهربائية. بالنسبة للفقرة الأولى ديال الدرس ديالنا غادي نشوفوا فيها واحد التذكير اللي شفناه ديجا في الأولى إعدادي. Un rappel sur la notion de la résistance électrique. Premièrement, une résistance est un dipôle non polaire. هنا خصنا نشرحوا شنو هي هاد نون بولير. يعني ان المربطين ديالو متشابهين. نون بولير يعني ما عندناش واحد المربط كيحمل اشاره موجبه وواحد المربط اخر كيحمل اشاره سالبه. دو فورم سيلندريك يعني الشكل ديالو كما لاحظنا الا رجعنا للصوره اللي عندنا في البدايه تاع الدرس، الشكل ديالو الهندسي اسطواني. دو فورم سيلندريك dont les deux bornes sont identiques. وهذا الشيء اللي قلت ديجا، يعني لي بورن ديالو المربطان ديالو متشابهه. لو سامبول نورماليزي دو لا ريزيستانس هو هذا الشكل اللي عندنا هنا، هو عباره عن واحد المستطيل وعنده هاد المربطين. كما كتلاحظوا ما عندناش شي اشاره هنا زائد ولا ناقص، وداخل هذا الرمز هذا كنحطوا R. Un conducteur ohmique est caractérisé par une grandeur mesurable électrique appelée لا ريزيستانس. يعني ان هذا الموصل الاومي كيتميز بواحد المقدار اللي هو فيزيائي قابل للقياس. ميزيرابل يعني قابل للقياس. بما انه قابل للقياس عندنا واحد الجهاز للقياس وعندنا كذلك وحده القياس. دونك لا غروندور اي نوتي ار، يعني كنرمزوا لهاد لا غروندور ديالنا بالرمز ار نسبه الى ريزيستانس، ياك نسبه الى ريزيستانس الحرف الاول. اوكي. mesuré par le ohm mètre، يعني الجهاز ديال القياس كيتسمى لو اوم متر. son unité est l'ohm، وحدتها هي الاوم. لو سامبول ديالو هو هذا اوميغا، هذا لو سامبول كيتسمى اوميغا. on utilise aussi عندنا وحدات اخرى مثلا بحال الميغا اوم، كيلو اوم، هيكتو اوم، ديكا اوم. لو اوم اللي شفنا ديجا، وهادو الاجزاء هادو كيتسموا المضاعفات لي ملتيبل، وهادو الاجزاء كيتسموا لي سو مولتيبل. اوكي. الان غادي نشوفوا التحويل. كونفيرتير عندنا مجموعه ديال القيم. غنخليكم واحد شويه انكم تفكروا تستعملوا داك الجدول، راه حطيت لكم الجدول في الاسفل باش انكم تفكروا في الحل ديال هذا. وعلى ما اعتقد الطريقه راه واضحه كما كنستعملوا جميع جداول التحويل السابقه. دائما الا بغينا نحولوا كيكون عندنا مثلا في هذه الحاله واحد العدد عشري، دائما القيمه ديال الوحدات هي اللي كنحط في الخانه ديال هاد الوحده اللي عندي. اوكي. يعني مثلا في هاد ليكزومبل هذا تاعي شنو هو الرقم اللي غنحط؟ واحد غنحطو في الكيلو اوم، واحد غنحطو في الكيلو اوم، يعني واحد غنحطو هنا ومن بعد غنكتب 3. اوكي. ثم الوحده المطلوبه عندي هي الاوم. دونك هنا غادي نكمل بلي زيرو. دونك النتيجه اللي غتكون عندي هي شحال؟ هي 1300 اوم. مزيان. لا ميم شوز بور لي زوتر. 250 اوم كتساوي 0.26 كيلو اوم. 0.46 ميجا اوم كتساوي 460,000 اوم. 71 اوم كتساوي 0.4 ميجا اوم. 10.5 اوم كتساوي 10,500 ملي اوم. ثم اخيرا
890 ملي اوم كتساوي 0.89 اوم. دونك هنا الفقرة الموالية التجربة اللي غادي نقومو بها باش اننا نستنتجو قانون اوم. تبعوا معايا مزيان. اون رياليز لو مونتاج سي دو سي. اوكي اش غيخصنا ان جينيراتور، ان جينيراتور دو طونسيون فاريابل. جو بونس هذا اول مره كتشوفوا هذا لو سامبول هذا. لو جينيراتور اللي كنشوفوا حنا كيكون عنده لو بليس او لو موان، ولكن دو طونسيون فاريابل يعني دو توتر متغير. يعني حنا اللي كنغيروا التوتر كنزيدوا هذا السهم هذا لان عنده التوتر متغير. اوكي خصنا ان امبيرمتر، واللي خصنا نذكروا ان جهاز الامبيرمتر هو اللي كيقيس لنا الشده تاع التيار. il mesure l'intensité de courant I، هو لو سامبول تاعها I. اوكي لو سامبول تاعها I. اللي خصني نعرف بان جهاز الامبيرمتر كيتركب ليا فواحد الدارة كهربائيه على التوالي ياك، والموجب كنربطو مع الموجب وكوم كنربطو مع السالب. اوكي مزيان. دونك هنا ان كونديكتور اوميك، واحد الموصل اومي اللي المقاومه ديالو كتساوي 100 اوم. اوكي غنستعملو حنا واحد المقاومه اللي كتساوي 100 اوم، يعني ار هنا في هذه الحاله كيساوي 100 اوم. ومن بعد خصنا بور ميزوري لا طونسيون يو خصنا ان فولتمتر. هذا هو لو فولتمتر. اوكي الفرق بينه وبين الجهاز السابق اللي هو الامبيرمتر كتلاحظوا بان هنا عندنا ا امبيرمتر نسبه للحرف ا، فولتمتر نسبه للحرف في. اوكي الفرق بيناتهم كذلك من ناحيه التركيب. جهاز الامبيرمتر كيتركب ليا اون سيري على التوالي، بالنسبه لجهاز الفولتمتر كيتركب ليا اون باراليل، كيتركب ليا اون باراليل يعني على التوازي. مزيان هذا هو لو مونتاج. بقاو معايا غادي نديرو دابا التجربه. بون هذا هو لو مونتاج ديالي. عندي ان امبيرمتر نيميريك اوكي برونشي افيك ان كونديكتور اي اوميك اي برونشي افيك ان جينيراتور اللي غيلعب ليا نفس الدور ديال لو فولتمتر. غادي يعطيني القيمه تاع التوترات هنا. اول قيمه كما كتلاحظوا عندنا مازال ما عندناش تيار كهربائي، دونك لا فالور سي 0 بور la tension électrique et 0 pour l'intensité. Donc ici on va mettre 0. Ok. Avant de passer de faire les autres mesures, أول حاجة بغيت نشير ليها هنا la valeur de la résistance à partir de code de couleur. إلا كنتو عاقلين على le code de couleur، la valeur هنا عندنا la première couleur c'est le marron. Ça veut dire le marron كيمثل ليا رقم واحد، غنكتب واحد. اوكي من بعد لو نوار كيمثل ليا لو زيرو، دونك غنكتب حداه زيرو. ومن بعد عندي هنا اوسي لو مارون. لو مارون ça veut dire fois 10 à la puissance 1. Le marron ça veut dire 1. Donc 10 fois 10 à la puissance 1, donc ça veut dire 10 fois 10, ça veut dire égal à 100. يعني كيساوي 100. لا ريزيستونس هنا تاعي كتساوي 100. نمشيو للقيمه الثانيه اللي غادي نديرو 2 فولت باش اننا نربحوا واحد شويه الوقت. 2 فولت كتعطيني 20. دونك هنا عندي كل مربع كيساوي 1 فولت، دونك هنا عندي واحد، هنا عندي جوج، هنا عندي كل مربع كيساوي 10 ملي امبير. لاحظوا مزيان الوحده اللي عندي هنا الملي امبير، كذلك حتى هنا ملي امبير. دونك اول قيمه غادي نديرها هي هذه. جو باس ا 4 فولت. هنا 3 ici 4 volts 40. Donc هنا 2 3 4 je passe à 40. Deuxième point من بعد غندوزو 6 فولت. 6 فولت 6 فولت يقال كومبيان؟ اوكي 6 فولت. وهنا عندنا 60. دونك هنا غادي نمشيو ل 5 ها 6 من بعد هنا 60 ها هي. اوكي عطينا واحد لاليو. جو بونس كو ديجا شفتو هادشي في المات. عندنا هنا واحد لا فونكسيون لينيير، عندنا واحد داله خطيه. اوكي عندنا واحد داله خطيه. لا ريزيستونس اوتيليزي 600. ومن بعد غادي نشوفوا هاد لا غولاسيون منين جا الطابلو دو ريزولتا. بور لو طابلو دو ريزولتا ديالي لي طونسيون اللي خدينا ديجا 2 4 6 اي 8. هنا زدنا 8. من بعد هنا درت واحد القضيه. شنو هي؟ هو انني حولت لي فالور اللي كانوا عندي ديك 20
40 et 60 et 80 حولتها للامبير. كانت عندي ملي امبير حولتها للامبير. دونك غتعطيني 0,01 0,04 0,06 et 0,08. هنا je calcule maintenant. Je calcule quoi? Le rapport. Je calcule le rapport U sur I. La tension sur l'intensité. يعني غادي نحسب جوج مقسومة على 0.2 غتعطيني 100. La même chose pour les autres. غنلاحظ بأن عندي la même valeur. J'ai la même valeur. Attention, هنا بغيتكم تردوا معايا البال. إلا رجعنا لو مونتاج اللي عندنا on a utilisé la résistance 100. ياك متفقين معايا؟ دونك لا فالور اللي عندي هنا هي 100. Donc كتساوي لي la résistance. Donc le rapport, je conclus quoi? Que le rapport U sur I égale à R. هذه هي l'observation اللي عندي. L'observation, le rapport reste constante. يعني هاد النسبة U على I تبقى ثابتة pendant les mesures est égale la valeur de la résistance R égale à 100 ohms. من هنا غادي نستنتجو قانون اوم. قبل ما ندوزو للقانون اوم غندوزو لي كاركتيرستيك حيت رسمنا واحد المبيان. اوكي لي كاركتيرستيك ها هو المبيان ديالي. لي كاركتيرستيك دو كورون طونسيون دو كونديكتور اوميك. اون تراس لالور اللي عندنا هنا U en fonction de I وكنحصلوا على une fonction linéaire كما كتعرفوا la fonction linéaire f de x égale à x. Donc on va déterminer le coefficient de l'allure. Donc كيفاش غادي نحددوا معامل موجه هو U sur I. Donc le graphe correspondant de caractéristiques courant tension à une droite passant par l'origine. Ça veut dire une fonction linéaire. ماشي affine, une fonction linéaire. Une fonction linéaire. Le coefficient de direction correspondant à la valeur de la résistance. C'est le coefficient de l'allure, اللي هو R égale à quoi? Égale à U sur I. أي قيمة خديناها ما عدا الصفر، ما عدا هاد لا فالور لا. ما ناخدوش صفر، ما نقدروش نديرو 0 sur 0. اوكي دونك اش غادي نحسبو؟ on va calculer par exemple الا خدينا 0.0 2 sur 0,02 ولا 4,4 sur 0,04 etc. نلقاو la même valeur. نلقاو toujours c'est 100. les exercices d'autres exercices غنتلقاو des autres valeurs. ok on passe à la loi d'Ohm. pour la conclusion, la tension I aux bornes d'un conducteur ohmique est proportionnelle à l'intensité I du courant que le traverse, tel que U égale R fois I. إلا كنتو عاقلين حنا تلاقينا بأن R كتساوي لنا شنو؟ U sur I. اوكي إلا دينا I للطرف الآخر غيولي عندي هنا القسمه غتولي الضرب. دونك هنا غتولي U égale à R fois I. كتبناها على الشكل f de x égale à quoi? f de x égale à ax. ok f de x égale à ax. c'est une fonction linéaire avec U égale à la tension en volt. يعني التوتر الوحده ديالو هو الفولت. I c'est l'intensité en ampères. R c'est la résistance en ohms. On passe maintenant à l'exercice 1. Quelle est l'intensité à travers le conducteur ohmique de la résistance 40 ohms si il se mit une tension quoi égale à 40. Donc on a la résistance égale à 400 ohms et la tension U égale à quoi? Égale à 40 volts. Donc la solution, pour la solution on applique I égale à U sur R. donc I égale à 40 sur 400 égale à 0,1 ampère. بون هنا باش نعرفوا هاد العلاقات باش ما نتلفوش في هاد العلاقات اللي خصنا نعرفوا. العلاقه الاولى اللي عندي الا عقلتوا على المثلث اللي كنوريكم ديجا في كل درس عندنا فيه شي علاقه. المثلث تاعي العلاقه الاولى اللي كنشوفوا هي U égale à R fois I. اوكي مثلا طلبوا مني في هاد التمرين كما كنلاحظوا طلبوا مني شده التيار اللي هي لانتونسيتي. دونك غادي نخبي اي اش غتعطيني؟ غتعطيني U على R. اوكي
غتعطيني يو على ار. دونك غادي نطبق كما شفتوا في التمرين ديالنا يو على ار. مثلا في شي تمرين اخر يقدر يقولوا لي ديتيرميني ار لا ريزيستانس مقاومه. غنخبي ار غتعطيني شنو يو سور اي، يو سور اي. اوكي. وواحد الحاجه اخرى ردوا البال للوحدات، ردوا البال بزاف مزيان للوحدات. Pour le deuxième exercice, un conducteur ohmique est traversé par un courant de 10 mA quand le semi a une tension de 20 volts. Quelle est la valeur de la résistance? Donc هنا في التمرين ديالنا الثاني قال لنا سيدي عندنا واحد شدة التيار اللي كدوز ليا في واحد لو كونديكتور اوميك، واحد الموصل اومي اللي هي 10 ملي امبير. مزيان. وعندي واحد لا طونسيون الكتريك اللي ايتيغال 20 فولت. دونك عندي اي وعندي اي، ومطلوب مني انني نحدد لا فالور دو لا ريزيستانس. لا ريلاسيون اللي كنعرفو هي يو ايتيغال ار فوا اي. دونك ار ايتيغال كوا؟ ار ايغال يو سور اي. دونك 20 سور اتونسيون خصنا نحولو شدة التيار من الميلي امبير نحولوها لاش الامبير باش اننا نحسبوا لا فالور كوريكت. الا طبقنا مباشره بدون تحويل غتكون عندنا النتيجه خاطئه، ولا فالور تاعنا سي ار ايغال 2000 ohm. Pour le troisième exercice et le dernier exercice dans notre cours, le conducteur ohmique de la résistance de 1000 ohms parcouru par un courant de 220 mA quelle est la tension semi. كنلاحظوا بان شدة التيار بالوحدات الميلي امبير، يعني اول حاجه خصنا نديروها هي اننا نحولوا اي لامبير. دوزيامون هو اننا خصنا نحددوا لا طونسيون. دونك ايسي اون فا ابليكي لا ريلاسيون ديريكت اللي هي يو تيغال ار فوا اي. دونك هنا غادي يكون عندنا الضرب ساهل. لا سوليسيون ديالنا سي عندنا ار ايغال 1000 اوم ايغال 1000 اوم، اي ايغال 220 ملي امبير ايغال 0,22 امبير، U est égal à R fois E, donc égal à 1000 fois 0,22 ampères égal à 220 volts. 220 volts. Je pense que vous avez bien compris. Si vous n'avez pas compris, laissez-moi votre problème dans les commentaires. كنتمنى انكم فهمتوا مزيان. حالا تلقيتوا شي مشاكل في الدرس ما تنساوش انكم تكتبوا لي بروبليم ديالكم في لو كومونتير وغادي نجاوبكم في اقرب وقت ممكن. كنتمنى لكم التوفيق، اوف ديالكم حتى تدوز هذه الجائحه ديال كورونا ان شاء الله، ودير ربي تعود الخير. السلام عليكم.